القراب حياة الرب طلع ما sorry بالكلمة. تفضل. ما بدي اقول كذاب، كذاب. وحيد بعائلتك، يعني الصبي الوحيد، انت عندك 4 اخوة انا بنات. صبي هلا صرت؟ 4 يعني اخوة بنات، سوسن، نورما، نوال ومياد. كمان اسامي الجيران يلا. قلتنا عائلة. بترابطة؟ كثير. تحكيهم؟ دايما؟ إشارة. تسمع صوت والدتك هلا، هلا السيدة فرحة، هلا إذا بتسمع صوتها. ايه. بتمسيها بالخير؟ لا لا لا، فرحة وشيل العيلة واتكل على الله وشوف شو في عندك. على المدرسة. ايه شو بتقول؟ حرق اختها وبرد كان. ايه. وكان في إذاعة لندن بس. okay. تفتح 5:45، بلش تن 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 ترارا. لهلا بس اتذكر النغمة. اي صف وصلت؟ لصف الفشل. شو مضايقك اليوم؟ انت. غيري. غيري انا. انا احلى غنية عندي بشوفها على التلفزيون، قنبرس من ناقص من غرامك. لا لا، سلمى غزالي، كيف الغنية؟ ايه، من ناقص من غرامك. إيه؟ وشو بيعملوا البنات؟ انا انبسطت بالكلام. إيه، شو بيعملوا فيك؟ والبنات في عندهم كوبليه بيعملوا البنات. يلا. الفنان لازم يعمل business ابو وديع؟ غير اذا عنده staff اوادم لازم. لازم staff ك كانوا اوادم؟ ما شاء الله ما شاء الله. خذلوك؟ خذلوني؟ خزقوني. انا بدي اياك تكون مثلي، نحكي احكي مثلي، والله احكي مثلي. كيف شكل؟ يعني خامي ما خامي، بلا ما يعني بلا ما نعرب. يخيف تلفزيون. بلا اللغة العربية. لا شو بحكي ارمنك يا ابو وديع؟ أحلى. ابو وديع، في دين برقبتك لحد اليوم؟ لا ابدا. في سلسلة برقبتي. روح روح، بعدك ولد، بعدك ولد. عيوني تقبر قلبي انت، كل شيء وعدك. استاذ رياض عم يقول لك انت مادة دسمة. عم قول له تقبر قلبي، شو قلت له؟ خبرني عن حمار كفرون. كان عندي صاحب. عندي صاحب حمار بحق حاله، وعمر انا وياه، فجأة بح نبجي بداله. فكرت فيها فكرت فيها، لقيت ما غير جبت الحمار حطيته بالارض تحت البيت، حطيت له مثل هيدا، مثل حاطه انا وياك. اي والله مثلي، حيط راسك والكنترول من جوا، بس بده يشاني بفتح له الصوت من جوا. اي والله عادي، بعرف بعمل له ambiance بالضيعه. ambiance بالضيعه. وملبسه، بحط اشارة هون اشارة هون، بس بحط اشارة على الشمال بلف على اليمين، ما هو حمار. حمار. تعتبر اليسا ونانسي وهيفا و اليسا ونانسي وهيفا، شو بتعتبرهم؟ الله يوفقهم. تنطر World Music Award، الجائزة العالمية للموسيقى، تنطرها؟ ايه. تنطر World Music Award؟ ما وين بدي انطرها؟ تنطر يعني بتحب؟ قرب على صوتك وخل. ما هو الاصلي بقى تجليط بقى كيف؟ ليك اسمع، اسمع صوتك كيف كان. يا الله، مين هيدي؟ مع مين بتحب تعمل ديو؟ معك. طيب فينا نطلع على الغرفة اللي مع لو سمحت؟ ليش؟ عندي سؤال لك. لا هون سؤال كثير حلو. لا والله العظيم، والله العظيم ما بطلع. ليه؟ لأنه هذا اتفاقنا يا أستاذ هشام. بس في سؤال كثير مهم محضرك. نور الله ما بنطلع من هون إلا من هون لهون. مش رح أسأل. okay. ما بسأله للسؤال، بس السؤال كان كثير مهم بتحب تجاوب عليه. هون ما في أسأله لأنه السؤال، لأنه أنت جبان. مش مزبوط، مش جبان، السؤال هو. سؤالك هو. تحدي، عندي لك سؤال. اذا بتحب تسمعه بتطلع تسمعه. اطلع اسمعه لحالك. لا انا سالته، انا سالته للسؤال. قاعد بالبيت انا بالرابية. نعم. سيارة سورية فيها 4 شباب، أنا شايفها على الكاميرا. طالعة ونازلة، نازلة وطالعة، طالعة ونازلة، قلت لتحت شوفوني. أكيد أكلت قتلة لكن. لا والله. لا أكلت؟ عشوائي بس. قلت له شوفيني معه، قالوا لي شباب سوريين سيارة أجار. قلت له فوتوني على المكتب. نزلت بقى بدك تستجوب، إذا تستجوب واحد عم تسأله حبيبي شو عم تعمل هون؟ دغري من فوق طلع هويته علي صورتي. معلمين مدري صور يجيها. لا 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 تفضلوا. قلت له حبيبي 5 الصبح. ايه. قال لي طب كيف بدي يصير تلفن لك اعطوني اياك؟ قلت له خلص بس التلفن يوم انا محمد 5 الصبح. اذا بدكم نسخ يعني حتى للصحافة اذا بتحبوا هيك تحصلوا على نسخ. البريء، البريء باي صوره وايها الوصوف اللي بيفهم، اللي بينزعج او بيفهم. هون اللي بينزعج، هون البريء واللي بيفهم كثير. طبعا. اي واحد؟ لك بريء ويفهم شو ما بدك فيه؟ شو ما بدك، الله حط بني ادم موجود عندي. هيدي ان شاء الله اكون انا قدمت لك شيء كنت تحب اقدم لك اياه، بس لو بتموت ما في حلقة تاني بقى. لا مش رح موت، هيدي الحلقة رح تحييني، مش رح موت.